طيب يا جماعة، فرح بدنا نشوف بالفيديو هذا إذا كانت شاطرة ولا مش شاطرة. إذا شاطرة بتعملوا لها إيش؟ like. like، وإذا مش شاطرة بتعملوا لهاش ولا إشي. ولا ما بتاخدش مفاجأة. بدنا نشوف مع بعض، يلا جاهزين؟ اعملوا 1 2 3. أنا بنظف بساعد الماما، إذا بعمل أنا صح يعملوا لي like. شايفين أنا كل يوم بدي أتعلم أشياء عشان أصير كبيرة. رجعنا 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 رجعنا، وعملوا الأولاد like لفرح، فلازم يكون لها مفاجأة. يلا فرح، غمضي عينيكي، غمضي عينيكي فرح، ممنوع تفتحيهم، ما تغشيش. مفاجأة فرح. وليه مش مفاجأة إلي؟ بابا ليه مش مفاجأة إلي؟ طيب المفاجأة اللي إلي بعد فرح. لا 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 لا، بدي أشوف. شوفيش. غمضي غمضي عينيكي، غمضي عينيكي، ضلك مغمضة. وهي مفاجأة فرح بس هي ما شافتهاش. هي دايما بتحب كانت الاشي هذا وبدها تطلبه دايما مني، بديش احكي ايش هو. جاهزين؟ يلا نعمل 1 2 3. ايش هاي؟ ايش هادي؟ ايش هاي؟ سوبر فرح. سوبر فرح. يا جماعة بدها تكون سوبر فرح زي سوبر سمعة، صح؟ تحبي تحمستي للمفاجأة حلوة؟ بدي اروح البسها. بدك تلبسيها؟ يلا جهزي، نشوف سوبر فرح كيف تلبسها. وهلا يا جماعة نشوف مفاجأة سوبر سمعة إذا كان ولد شاطر وكمان هديته للعيد. تقولولوش أنا بدي ألبس like، تعملوش سمعة وبابا، تقولولوش تعملوش like لسمعة وبابا. لا لا لا، باخذ لك إياها هلا يا مشاغبة. اعملوا اعملوا، إذا سمعة كان شاطر بهذا الفيديو اعملوا like. طيب يلا نشوف الفيديو، 1 2 3. شوفوا يا أولاد فرح أنا خربشت الدنيا ده. مفاجأة سوبر سمعة، الأولاد عملوا لك like، أنت كنت شاطر وعشان هيك بدي أجيب لك مفاجأتك. يلا غمض عينيك، غمض عينيك سوبر سمعة، ممنوع تغش. ها؟ ما بغشش. اللي بغش صح؟ شاطر. طيب يا جماعة، سوبر سمعة صام كل شهر رمضان وهو عمره 8 سنين وبطل، صام كل شهر رمضان وما فطرش ولا يوم، عشان هيك جبت له هدية للعيد اللي هي اشي كثير كثير حلو مميز زي ما انتم شايفين. هون ورجينا المفاجأة تبعته يشوفها. 1 وقف، 1 2 3. wow سوبر سمعة بدي البسه. هذا بلبسه بصير سيارة، بتحول لسيارة سوبر سمعة. لما انام، لما تنام تتحول لسيارة. يلا سوبر سمعة روح روح البسه. وهلا يا جماعة بدنا نستقبل مع بعض ب like حلو كبير كبير البنت الخارقة سوبر فرح. سوبر فرح. wow سوبر فرح محلاكي. تنسوش تعملوا like و share و subscribe. واللي بيحب سوبر فرح يعملها ايش؟ like like، فجر لايكات صح؟ wow محلاها سوبر فرح هديتها. شو بدك تقولي لهم؟ كل عام وبخير. كل عام. نستقبل مع بعض السيارة الخارقة، السيارة الخارقة سوبر سمعة. شايفين السيارة؟ هي السيارة. wow سوبر سمعة الخارق، البطل الأصفر الخارق. wow شوف هذا سوبر سمعة حلو؟ فرجيهم القناع، فرجيهم يشوفوا انه انت سوبر سمعة عن جد. wow محلاه سوبر سمعة، سيارة وبطل خارق. صح؟ انت متحول، تتحول للسيارة وتتحول لبطل خارق. يلا كل عام وانتم بخير. بخير. يلا يلا 1 2 3. كل عام وانتم بخير بمناسبة العيد الفطر. تقبل الله صيامكم. يلا bye. You are, you are, you are, you are.